الغضبان، الله يرحمها، عمتي اخت ابوي اللي مربيه ابوي الله يرحمه. طبعا انا ما لحقت عليها، هي توفت تقريبا 2004 2005، انا كنت بالروضه، فللامانه انا ما لحقت عليها، لكن على حسب كلام الوالد والوالدة الله يرحمهم انه كانوا بيسموني دانا. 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 حلو. بس عمتي هي اللي اعترضت. طبعا ابوي لما دق عليها الله يرحمها عشان يعني يبشرها ان انا انولدت، قالت له اسمها طيبه. ايش معنى طيبة؟ لان يدتي طيبه. فاسماء متوارثة يعني. اسماء متوارثه، وفي مني ثلاثة بالعائلة بعد. طيبة؟ طيبه. كلهم على الجدة. كلهم على اليد. الله، حلو. اللغة اليابانية هذه معاي من الصغر، من قبل لا انا اقرر ان انا ادخل الجامعه، وان قبل لا ادخل الثانوي حتى. يعني تقريبا من اي سنة وانت صغيرة؟ من 2005. كم كان عمرك؟ تقريبا 6 سنين. 6 سنين تسولفين ياباني؟ لا، ما اسولف من 6 سنين. بدا شغفي لاتجاه اللغة اليابانية او اتجاه الدوله. انا ما طلع موضوع اللغة الا من حبي حق اليابان نفسها، فحبيت اليابان من التلفزيون، من خلال ال animation اللي كنت اشوفه بالتلفزيون او الانمي اللي كنت اشوفه بالتلفزيون. بس نظرتي حق الانمي ما كانت نظرة الشخص العادي، نظرتي كانت حق القصة نفسها، المحتوى نفسه. لما يطلع لي بطل القصة يقول لي انا ما راح استسلم، ولا انا راح ابذل جهدي، ولا انا ابي احافظ على اصدقائي او احافظ على الوعد اللي انا قطعته، كنت اطالع هذه القيم، فكلمة على كلمة على كلمة لين صار عندي حصيلة لغوية. بالأول بالأخير أنا ما أقول هي جهد شخصي مني، بس أنا أقول إن كأن الله سبحانه وتعالى رزقني بهالشيء. نفس أنت لما تمشين بصحراء دائما يسألوني، يقولون أنت ليش تحبين اللهجة الرسمية؟ لأن أنا شخص كذي، أنا أحب أراعي الألفاظ. أنت من تشوفين بالياباني فيها です و ます و ございます آخر الكلمات، يعني هذه رسمي. okay، هذه يبينا نحطها فلاشة ونكتب اللي انت قلتيه، عشان اذا حد قاعد يتابع بيتعلم. خلصنا التقرير مثلا، طلعي برا. طلعي برا. باحترام وباللهجة العامية. 今日はお引き取りください。 هذه مؤدبة، حسيتها من نبرة الصوت. 今日はお引き取りください، يعني غادرة يا اليوم. غادرة، اغرب عن وجهي. اي، هاي ناس دلفي عندنا. هذه المؤدبة. اي، هذه المؤدبة. okay، لما اقول لك اياها بالعامية 出て. 出て؟ 出て. اصلا 出て. من الايد، من نبرة، من ملامح وجهك عرفت انه ここから出て. شنو؟ ここから出て. شنو هذه؟ يعني طلعوا من هني. طلع من هني، ここから出て. والله حلو. خنت حيلي موجودة بالياباني. شنو يعني؟ かわいそうに. かわいそうに. بس علي مني غير لما اجي لك اقول حبيبتي تفضلي تروحين okay، معاي. في ذرابة يعني، في اسلوب. ذرابة، اي.